شكله يا جماعة نحن لازم ناخذ الجنسية اليمنية وخلص. اليوم كمان اجتنا دعوة على الجناح اليمني بالقرية العالمية. الدعوة اجتنا من العالمية للبهارات والعسل اليمني مرة ثانية، نفس الجماعة اللي صورنا عندهم المحل المرة الماضية. وهي الدعوة كانت بسبب انه بدهم ايانا نحضر التقاليد اليمنية للاعراس والحفلات تبعهم. اليوم المفروض يعملوا مثل زفة او حفلة يمنية، فخبرونا انه لازم نجي نغطيها. لحد هلا ما فهمنا شو هي المناسبة، بس شايفين مين في جوا؟ في عجقة هون كثير. عاش مين شافك؟ شو هذا اللباس اللي عم تلبسيه؟ هاي لباس صنعاني. لباس صنعاني. حق يوم الحنة. قلت لي له اسم ثاني يوم الحنة، شو اسمه؟ يسموه هانا يوم الغمرة. يوم الغمرة. اي. انت مغمورة هلا يعني؟ ايه هلا مغمورة، لسه في كمالة. شكله عجبك اللبس اليمني انت خلص. هي شو اسمها اللي عم تحطها؟ هاي برقع. برقع. البرقع. هذا باليمن بيكون ذهب؟ قبل 50 سنة بيكون هذا كله ذهب. بس هذا اكسسوار هلا. هذا اكسسوار في الوقت الحالي. رايحين ناخذ القرقوش. هذا القرقوش، هذا القناع. القناع، هلا القرقوش ليغطي الشعر والقناع. ضروري عندنا. هو ايش ميزة اللبس اليمني؟ انه لبس محشم، ما يبان مظهر العروسة كامل، شعرها ما يبان. ما اجملني. هاي كامل شغل يدوي. وهاي الجرز الصنعاني، يعني لها فترة طويلة يعني. شو بيسموه؟ قديم. جرز. جرز، حلو كثير. بتحط هذا كامل عليه، okay؟ وبتحط كمان القناع، بس لما تقعد وتخلص الزفة، لما تقعد وتخلص الزفة بتشيل هذا. ايوه، بتشيل هذا، بتشيل اللي تحته، وبتشيل هذا، وبتخليها التسريحة على هذا بس. وبتضل بهذا. طيب إذا بدي آكل؟ بتشيل هيك. أهم شيء الأكل أنت عندك. منشان اللبس اللي لبسته المرة الماضية هو حضرمي، واللبس الحضرمي يدل على ايش؟ على الذيل اللي يجي من قدام قصير، من الخلف طويل. طويل. اما اللبس الصنعاني بيتميز بالزخارف هذه وعلى الجرز، وكل محافظة لها شكل ولون. هاي اللبس ايش؟ لبس صبر اللي هي تعز. هذا لأي منطقة بيلبسوه؟ هذا المنطقة تهامة، يعني 50 سنة مش يوم ولا يومين. هذا كله فضة؟ هاي السيم اللي عليه فضة كامل. هذا تهامي. تهامي. علا عايشة الدور هلا. طبعا يا جماعة أنا فايتة بغرام اللباس اليمني، وأول لباس هلا أنا جربته هو هذا اللباس، لباس حق يوم الحنة. يلا. هيا على ايوه. ها. ألف ياسين، ألف ياسين، أيوه من عيون الحاسدين، الحاسدين. طب معقول ما في لباس للرجال بس للنساء عندكم هون؟ في عندنا لك مفاجأة، تعالوا احنا بنوريكم. والله مجهزين لي مفاجأة يا جكرك. شلون؟ أنا ما عرفتك ياسين جاي. أنا ماشي من هون ما بعرف شو هذا الثوب بيسموه أو الكندورة، ما عرفتني. ضيق. ما فات فيني، مع انه كبير والله، بس ليكي ما فات. ياسين عم يتربى. لقينا شيء على قياس، ما عم بيصير. هاي شو اسمه؟ هذا القميص. هذا القميص. قميص لبس بير العزب، وهذا المقضب، اسمه المقضب. مقضب. ما شاء الله. على شو؟ على الاحجام؟ ما احلاني. ما احلاني. هلا عم يركب لي الطيار، لازم اعيش اللحظة. هلا انا عرسي اليوم المفروض، ها؟ okay، هذا لاي منطقة تابع؟ هذا صنعاء. يلا اجى دوري. هاي شو؟ يابا يا خبرها انك ما عضبط. هاي اللفة اسمها القبعة، ها؟ عينك على جارتنا يا عيوني، ولا عينك علينا. الله. وحبي ما هو شلع، كم قلت لك من زمان، وحبي ما هو شلع. مرحبا مرحبا يا نور عيني. وحقك يا ياسين، حقك. وحقك يا ياسين، حقك. وحقك يا ياسين، يا ياسين يا شيخ نفسك. يا أمير وحقك يا ياسين، وحقك يا ياسين، اسمعك وصف قوي. وحقك يا ياسين، اجمل. وحقك يا ياسين، وحقك يا ياسين. الله عليكم. طبعا يا جماعة كمية الإحراج اللي أنا فيها حاليا مو طبيعية. أنا كنت المفروض جاي أحضر زفة، طلعت الزفة إلي أنا، لأنه شافوا علا هي اللي لبست أكثر شيء لبس يمني وأنا ما طلع لي حصة، فحبوا هيك مثل يفاجئوني. طبعا بدي أتشكر كثير العالمية للبهارات والعسل اليمني، بدي أتشكر الأستاذ سامي الحباري مدير الجناح اليمني، كمان بدي أتشكر الأستاذ أحمد بونصر مدير التسويق بالجناح اليمني. وهلا إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملونا like و share و subscribe وتتابعونا على ال social media، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك. بنشوفكم بالحلقة الجاية. سلام.